السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم نزلت solo squad mini zone، ف كان game كتير حلو، كتير مواجهات، فيه عدد كيلات عالية. فاول شيء سجلت game كان كيلات اعلى لسه بكتير، جبت 24 kill، بس للاسف ما اعرف شو صار لحتى ما انحفظ الفيديو، صار خطأ بالحفظ. رجعت لعبت game تاني، سجلت game تاني من اول وجديد، فكيلات مو عالي كتير كتير يعني. بس ان شاء الله يعجبكم الفيديو، واذا كنت اول مره عم تشوفني لا تنسى تشترك بالقناه، تفعل زر الجرس، وتعمل share لاصدقائك. وشباب حطيت لكم رابط قناه جديده بالوصف، صندوق الوصف فيديو اللي نزلته امبارح، فراح احط لكم بهذا بصندوق الوصف تبع هذا الفيديو كمان. فبتمنى كلكم تروحوا تشتركوا هنيك مشان نقدر نبلش نعمل تحديات انا وانتو، اذا حابين هذا الشيء. طبعا انا عملت هذا الشيء على طلبكم، كثير منكم قال ايه اعملوا نعمل تحديات، مو يعني تحديات، هي مو انه تحديات على اللعبه، هي تحديات اسئله واجوبه. انا بسالك سؤال وانت بتسالني سؤال، اذا بدي جاوب جاوب، اذا ما بدي جاوب تعطوني عقوبه او انا بعطيكم عقوبه، مثل ما انه هيك يكون راح يكون التحدي. فلا تنسوا تروحوا تشتركوا بهذاك القناه وتفعلوا زر الجرس مشان اذا بلشنا بالفيديوهات يوصلك كل فيديوهاتنا اللي عم نزله، تشوف كل فيديوهاتنا اللي عم نزله. وشكرا لكم اصدقائي، ولا تنسى تحط like وتشترك بالقناه وتفعل زر الجرس. والسلام عليكم. يا رجل الله يلعن امه. ما تسب ما تسب ما تسب مشان لعبة عيب. ترى بطل واشتغلت الباقي بطل. ويعطيك الدروس. وما زال الاشتباكات جارية حتى الآن في مدينة بوشنكي. وين ولا؟ اوه شو عم تسوي هون؟ وين هذا؟ هلا بالشباب الطيبة، هلا هلا بالنشامة، هلا. وانت ويا علوب، يلا. لا الله أكبر علينا. والله كنت عرفان انك تسحر. رايح اشتغل. انت الوحيد اللي بايان؟ خذ هاي لكن.